العشق ممنوع. لا يبا لا يوجد عشق ممنوع قطعا، والذي شفناه نزوة وفعل لا مشروع. يعلمنا درس على البشر لما يزل ويستحلل الإثم ويفلسف الموضوع. لا يوجد عشق ممنوع. وبعد ما يقلب الدنيا على راسه يصحى نادم وموجوع. مر طعم الخيانة، مر مر وما تغسله دموع. حب مو حب، الحب أسمى، الحب أغلى، الحب موضوع. تدمرنا عواطفنا إذا ما صرنا إحنا رقيب. حرام البيت أخطر من حرام غريب. شفنا الشر مهما كر أمام أهل المبادئ فر. نعم شفنا البراءة والصدق والطيب وعفوية وبساطة وقلب صافي عجيب. انخدع صدق بأنه حبيب. سمر. نعم. أحبك. ولقى الطيبة سذاجة والتسامح عيب. وإلى جنبه حمامة تخفي مكر الذيب، تخفي بعشها أفعى سمها ما له طبيب. صبر شفنا ووفاء وتضحية وأسرار وحب صامت وحب ثرثار ولعب بالنار، لعب بالنار، لعب بالنار. بشر قانع، بشر طماع وأنانية وضماير تنشر وتنباع. انت اللي خفيت السر وبيدك أصبح المفتاح. سكوتك عن الحق يضر، تحت ايدك مصير ارواح. التردد مر، خلك حر، انطق ريح وارتاح، تحت ايدك مصير ارواح. هذا الحمل صار كتير تقيل علي، كتير تقيل. البيوت اسرار واذا انطق يشب البيت بالنيران. انت اخترت السكوت وحكمت علي اسكت معك. لا غلطان، مو كل سر يستاهل يظل مكتوم. اثقل من جبل طوروس شايل على الفؤاد هموم. انطق قول. مو بيدي اقول السر. دراما داخل دراما. نعم هذا هو الانسان. واسباب التعاسة ألوان، أسباب السعادة ألوان. ارجع للطفولة وحلل وعلل ورجح كفة الميزان. الشر والخير توأم داخل الوجدان، الشر والخير توأم داخل الإنسان. وتكوين الطفولة، التربية، البيئة، العطف والحب، الدلال، الفقر، صفات الأب، صفات الأم، الدولة، المدرسة، الأصحاب والجيران. وهذا أول درس بالحب، وعليه يتكون البنيان، وعليه يتأسس الإنسان وينتج ألف نوع ونوع. دنيا الحب، عظيم الحب، وردة وبحضنها شموع. لا يوجد عشق ممنوع، لا يوجد عشق ممنوع.